بونجور تو الموند. المهم، دابا بغيت صراحة غادي نشرح لكم لي شابيتر الاولى في اللونغاج سي، وسورتو فاش بدا كيدوي مسيو قامح على لي سيستيم بينير. لي سيستيم بينير المهم سورتو لي سيستيم بينير. اوكي دوكو سيستيم دو نيميراسيون بغيت نقول. المهم غادي نهضروا على الكونفيرسيون بينير، غنهضروا على لي تيب دو فاريابل، غنهضروا على الريبريزونطاسيون دو لا ميموار، وغنهضروا على لي بوينتور. هادشي كامل غنهضروا عليه او ميم طون. اوكي. بالنسبه لي سيستيم دو نيميراسيون كاين بزاف ديال لي سيستيم باش نقولوا ان سيستيم دو نيميراسيون كيفاش اننا كنغوبريزونطيو لي دوني ديالنا. كاين سيستيم ديسيمال، كاين سيستيم هكزاديسيمال، كاين سيستيم بينير، سيستيم اوكتال. شنو كيعني كل واحد فيهم؟ بالنسبه للسيستيم ديسيمال عندك 0 1 2 3 المهم حتى 9. في الديسيمال هادشي عندنا في الديسيمال. في ليكزاديسيمال من 0 حتى 9 كلشي هو هذاك. اون فوا كتولي فوق 9 يعني 10 11 12 13 14 15 عندنا ا بي سي دي، يعني غير هادشي اللي كيتبدل صافي. هادشي اللي كاين. هذا هو السيستيم هكزاديسيمال. كتولي عندك هادشي جديد بلاصه هادشي، كيولي عندك هادشي بلاصه الديسيمال، كيولي عندك هكزاديسيمال. مزيان. في السيستيم بينير، السيستيم بينير ساهل وباين. يعني عندك 15 رقم. عندك باغ اكزومبل 0 0 0 0 0 1 0 0، يعني كتبغي تزيد واحد بواحد كتبدا تزيد واحد واحد واحد، وعندك غير دو نومبر. يعني هنا كتزيد واحد، هنايا كي هو كتزيد واحد كتولي هنايا زيرو، كيولي هنايا واحد. اي اون افونس. هادشي باين. بالنسبه للسيستيم اوكتال، السيستيم اوكتال كيوقف في 7 اباز دو 8. هو السيستيم اوكتال. يعني اون فوا كيسالي 7 كيولي يرجع للزيرو. ها هو المهم ابوبخي كيولي يرجع المهم الا جينا نفكرو هكا. يعني 0 1 2 3 4 5 6 7 كتجي لويت، حتى لويت لا، لويت كيجي كيريبريزونطيها بداكشي اللي فات. يعني كيريبريزونطيها ب 8 على بويسونس 0 بلس 8 على بويسونس 1. يعني غتكون هي 10. كنبداو من هنا 1 0. ال 11 غتكون هي 1 فوا 8 على بويسونس 0 بلس 1 فوا 8 على بويسونس 1. هنايا درت هاد الزيرو غير باش نبين لكم بلا راه كاين زعما زيرو هنايا. يعني غتكون هنايا 8 بلس 8 بلس 1. سي سا. وي 8 بلس 1 هنايا غادي تكون 8. وي وي سي 9، يعني غتولي 11. هنايا 8 بلس 2 سي 10، هنايا غتولي 12. المهم هي غادا. هذا هو السيستيم اوكتال. بالنسبه لوزوبيراسيون ريتميتيك عندنا 0 بلس 0 يدغرا 0، 0 بلس 1 كيبقى هو ال 1. عندنا 0 1 بلس 0 سي ال 1، 1 بلس 1 كيتزاد لك واحد لواحد. هنايا هادشي باش حسبنا السيستيم بينار. كيولي لك 0 والواحد كيخرج لك مليح. هادشي بازيك غير باش نفكركم، حيت هادشي مهم. كاين واحد الطابلو، هاد لي دو هاد الطابلو خصكم يعني يكون عندكم في راسكم وتعرفوا تعمروه دغيا، حيت نهار لي تيست ولا نهار ليكزامان كونترول ما عرفت شنو غيدير لكم، غادي تحتاجوا بزاف باش تبقى تحسب. فهمتي؟ يعني الا ما كانش عندك هادشي ما غاديش تقدر تحسب. المهم 0 2 لا بويسونس 0 اي هي 1 1 2 لا بويسونس 1 2. بالنسبه للنومبر 2 2 لا بويسونس 2 هي 4. غير يكون عندك هادشي وصافي، تكون عارف الحساب وصافي. هنايا كنجيو الكونفرسيون بينير من الديسيمال للبينير. من الديسيمال للبينير عندك اكزومبل باغ اكزومبل 35 بغيتي تحولها للبينير. كتجي كتقسمها، كتقسم 35 على جوج، شحال كيشيط لك واحد؟ 34. 18 كيشيط لك واحد. كتولي 17 17 34 على جوج 17 17 كيشيط لك واحد. هذاك 17 تعاود تقسمها كيشيط لك واحد. 8 عاود كتشيط لك من القسمه كتقسمها على جوج ما كيشيط لك حتى لعبه. 4 كتقسمها على جوج ما كيشيط لك حتى لعبه. المهم غادي هكاك. وفاش كطلع كتبدا طالع هكا حتى لهذا، كتبدا طالع واحد 0 0 0 1 1. وهذه هي الاخر البينار. من الديسيمال للبينار. دابا من البينار للديسيمال، من البينار للديسيمال ما غاديش يتبدل، بالعكس ساهله. بالبينار قلت لكم داك الطابلو خصكم تكونوا عاقلين عليه.
يعني سولون لو نومبر واش كبير ولا صغير غتحتاج هاد الطابلو. بالنسبه لهاد لو نومبر باغ اكزومبل عندي هادشي، غادي ناخد الان، الان هنا غادي ناخد دو لا بويسونس 0 فوا 1 دو لا بويسونس 1 فوا 1 دو لا بويسونس 2 فوا 0 دو لا بويسونس 3 فوا 0 هكا غنمشي غنبدا 0 1 2 3 يعني غادي نجي ندير هاد الحساب اللي هنا، وفي التالي غادي يخرج ليا الا جمعت هادشي كامل غيخرج لي 35 يعني نفس لو ريزولطا اللي لقيتو هنايا ونفس هادشي. مزيان. أه بالنسبه لا فيرغول، الا كانت عندك لا فيرغول كي غدير باغ اكزومبل عندك 35 هي هادي، دونك كاين لا بارتي اللي هي هاد لا بارتي اونتيير وكاين لا بارتي فراكسيونيل. غنشدو لا بارتي اونتيير نخدمو عليها بوحدها، ها حنا درناها خرجناها باغ اكزومبل بحال ليكزومبل بريسيدون. غنشدو لا بارتي فراكسيونيل غنبداو نقسمو فيها حتى نشوفو بلا راه بدات كتعاود ولا وصلت الان صافي يعني وصلت الان. باغ اكزومبل عندك 0 625 كنضربوها في جوج شحال كتعطيك؟ واحد 25. مزيان. واحد 25 كنحيدو داك الواحد كنديرو 0 25 كنضربوها في جوج شحال كتعطيك؟ 0 5. صافي يعني ها هو 0 يعني كنشدو هاديك 0.5 كنضربوها في جوج كتبقى لك 1.0. يعني دابا حتى الا كملنا اش غيكون 0 فوا 2 اش غتعطيك 0 غنرجعو عاود 0 فوا كذا غتعطيك كذا. يعني هادي يعني بحال واحد البارتي فراكسيونيل اللي نقدروا نكتبوها في واحد العدد ليميتي ديال النومبر ديال لي شيفر بينير. دوكو كنكتبوا هادشي كنكتبوا هي هادي فوالا كنكتبوا 1 داك لابارتي فراكسيونيل فيرغول 1 0 1 داكشي اللي لقيناه 1 0 1 بهاد لو سونس. اوكي بالنسبه للبينير الديسيمال عندنا لا ميم شوز غادي نشدو داكشي هو هذاك، غير هو في دوك لي بارتي الاخرين ياك غادي نبداو ندخلو في الموان في لي بويسونس نيجاتيف. باغ اكزومبل عندنا هنايا 1 بلس 1 فوا 2 موان 1، عندنا هنا 0 غادي تكون 0 فوا 2 على بويسونس موان 2، 1 فوا 1 فوا 2 على بويسونس موان 3. الا مشيتو درتو الحساب غتلقاو فريمون كيعطيكم داكشي. دونك هادي مهمه. هذا واحد الطابلو فيه لي فاريابل اون لونغاج سي يعني كاع لي فاريابل اللي كاينين. كاين كاركتر يعني هادي واحد اللتر الانساين انساين كاركتر، كاين انتجر بحال نومبر، كاين شورت انت لونغ انت. وهنايا كاين لا طاي ديالهم يعني ماشي لا طاي وانما من فين حتى لفين فوقاش يمشي يقدروا يمشيو. وهنايا البايتس ريكوايرد يعني شحال خاصو في الميموار من بايتس، يعني 8 بيت 8 بيت 16 بيت 16 بيت 32 بيت 16 بيت 16 بيت 32 هكا. وكاين الفلوت كاين الدوبل. الفلوت هو بحال نومبر غيال، هذا نومبر اونتي وهذا نومبر غيال. هادشي مهم. هادو لونغ ومهم بلوس موان كيبقى غير دي شي حوايج زايدين يعني كتبدا ما كيهموش بزاف في الاخر في لا بروغراماسيون اون فري. بايتس ليميت هادو اللي امبورطون اللي درت عليهم. كاين الكاركتر الانت الفلوت والدوبل. اوكي كاين هنايا غنهضروا على النومبر ريال اون فيرغول فلوتونت. مزيان. بونجور. المهم نكملوا. كنا كنهضروا على النومبر ريال اون فيرغول فلوتونت. غنديروا هاد النومبر ريال نحاولوا نخدموا كيفاش هاد الشيء النومبر ريال ريبريزونطاسيون دون لا ميموار ديال النومبر ريال اون فيرغول فلوتونت. عندك الاس الاو في لا ميموار هاد الشيء عندك كنعطيوه 32 بيت، يعني كنقسموا 1 بيت الاس حيت سان فلوت كيما قلت لكم فلوتونت. يعني الاس عندك 1 بيت، الاو عندك 8 بيت، والماكس اللي تقدر تريبريزونط هنايا هو شحال؟ هو 2 على بويسونس 7 اللي هي 128. يعني الماكس اللي تقدر تريبريزونط هنايا هو 128 هاد موانزا حيت غادي يخرج يعني 127. وعندك هنايا الام هو لو ريست يعني داكشي اللي بقى لك اس او ام، الاس بالصفر الام الاو بالاحمر والام بالزرق. مزيان. عندك 32 بيت، عندك 1 بيت للسيني 8 بيت البارتي اونتيير وهذا. اوكي ليكسبوزون كيتسمى ليكزامبل
وناخذ واحد ليكزامبل اللي هو هذا، غنخدموه عندك كيعطيك بالبينير هادشي، غتمشيو تحسبوه بداكشي اللي درناه قبل، غيعطيكم داكشي. هنايا بحال كضرب فاش كنبغيو نجرو لا فيرغول في لا باز دو 10، شنو كنديرو 10 على بويسونس كيلكو شوز. هنايا لا ميم شوز، غنديرو 10 على 2 على بويسونس 4، غنجرو 4، غندير نردوها نضربوها فوا 2 على بويسونس 4، لا ميم شوز يعني ماشي شي حاجه اللي في شكل. وإلا مشيتو حسبتو هادي وهادي غتلقاوها لا ميم شوز. مزيان. هنايا جريناها 4 مزيان. هنايا كاين واحد لا فورمول كنقولوا بلي هاد لو نومبر اللي بغينا نغوبريزونطيو خصنا نكتبوه في هاد هكا، ياك، بحيث دي غادي يكون هو الماكس ديال داكشي اللي نقدروا نكتبوه في هاد الوي بيت، والاو غيكون هو ليكسبوزون اللي كنقلبوا نديروه هنايا، هو داكشي اللي غيتحط هنايا. يعني بحال الا كان عندنا واحد لو نومبر كبير ولا صغير، غنحاولوا نردوه يقدر يتريبريزونطا هنايا. وهنايا الان فيرغول ام، يعني الام هي هادشي، الام شنو غنكتبو هنايا هو هاد لابارتي اللي كتشات لك هنايا فين ما وقفتي. مزيان. دونك دي ايت ايكال 2 على بويسونس 7 موان 1 ايكال 127، حيت عندك 8 بيت، يعني تقدر تريبريزونتي 2 على بويسونس 7 موان 1 هي 127. داكشي اللي تقدر دير حيت عندك 2 على بويسونس 0، 2 على بويسونس 1، 2 على بويسونس 2، 2 على بويسونس 3، 2 على بويسونس 4، 2 على بويسونس 5، 2 على بويسونس 6، 2 على بويسونس 7. هادشي الماكس. يعني خصك دير 2 على بويسونس 7 اللي غادي تكون خارجه موان 1. مزيان. غادي نجيو نحسبو هاد الاو موان دي غادي تكون هي 4، دوكو غادي نجيو نديرو او موان دي تيغال 4، والام ديالنا هي دي، والاس ديالنا هي دي، يعني غنكونو واجدين باش نعمرو الاو تيغال 131. غنمشيو نحسبوها بالبينير شنو هي، وغنمشيو نحطو الامور كل حاجه في بلاصتها، هذا يتحط في بلاصتو، والام اللي ديجا كاينه هنايا غنجيو نحطوها هنايا. لا ميم شوز ما كتبدل حتى شي حاجه، ما كتبدل 64، غادي غير يتبدل 11 بيت. هنا عندنا 11 بيت 64 الا كنا كنخدمو بالدوبل باغ اكزومبل، يعني لو تيب دوبل ماشي فلوت. هنا غادي يكون عندك 11 بيت، 52 بيت لهذا و 1 بيت الاخر. بنفس ليكزامبل غناخدوه، غادي يكون عندك نفس داكشي، غادي نديرو 2 على بويسونس 4 نفس داكشي، نفس هو هذاك كلشي هو هذاك، غير هنايا غادي يكون عندك 2 على بويسونس 10 موان 1، يعني غادي تولي الدي ديالنا جديده هي 1023. فاش غادي نجيو نحسبو الاو غادي تكون هي 1027. دوكو هنايا غتبدل الاخر، غيتبدل داكشي اللي بغينا. هذا هو الطابلو اللي غادي تعطى لكم في التيست ولا في ليكزام، المهم الا بغا كيعطيه كيكون سيغمونطوني، هو في يعني واحد البلاصه فين كان اونغيستريو لي دوني، يعني واحد بحال شي بواط، وهنايا شاك بيت، شاك بايت، وكل بايت فيه لي بيت وكل هذا لوفسيت وهذا لادريس. دوكو كيما كتشوفوا ا اف اف ا، الا زدنا الا زدنا واحد الا زدنا واحد غتولي ا اف اف بي، الا زدنا واحد غتولي ا اف اف سي، الا زدنا كملنا ا اف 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 غنزيدو واحد، الا زدنا اف على واحد غيولي زيرو، غيخلي لنا واحد اخر اف، غيخلي واحد هنايا وغيولي زيرو، اف عاود غيخلي واحد وغيولي زيرو، غيبقى لينا هنايا عاود غيزيد واحد غيولي هنايا بي زيرو زيرو زيرو، يعني بحال كتزيد هنا واحد. وهذا الشيء اللي درناه قبل كيتريبريزونطا هنايا، مثلا عندك فلوت فيها 32 بيت، ها هي 32 بيت. هذا الشيء اللي كاين. المهم حتى واحد اخر، المهم هادشي اللي كاين اون غرو في هادشي كامل. جيسبر دوزو هادشي مزيان.